شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله جل وعلا: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أيكم أحسن عملا، ما هو العمل الأحسن؟ ولم يقل أيكم أكثر عملا. العمل الأحسن الذي يقبله الله جل وعلا بفضله وكرمه أن يكون عملك خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى، صوابا موافقا لهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. جدير بك يا عبد الله أن تتعلم أمور دينك ليكون عملك خالصا، ليكون عملك صوابا موافقا لهدي رسول الله، وأن تجتهد وتجاهد نفسك لأن تكون نيتك في عملك هذا خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى. فإن الله سبحانه هو الذي يعلم ما يدور في نفسك وما يدور في قلبك مما ترجوه من هذا العمل، فإن الأعمال بالنيات، والله جل وعلا ينظر إلى قلبك وينظر إلى نيتك وماذا تقصد بعملك. في شأن الصيام يقول صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا، إيمانا بوجوبه وفرضيته ومشروعيته، واحتسابا الأجر عند الله سبحانه وتعالى. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فهل أنت تراقب نيتك وتحرص على أن يكون عملك خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى؟ يقولون: قل لمن لا يخلص، لمن لم يخلص لا يتعب. فإن الله لا يقبل من العمل والعبادة إلا ما كان خالصا لوجهه الكريم، كما قال ربنا: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في الأقوال والأعمال، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.